سلام، انا الشعرة ديالك. الموس راه كيقطعني غير من الفوق، ولكن الجذر ديالي باقي صحيح تحت جلدك. شوفيني رجعت بالزربه. الموس كيخليني حادة بحال الشوك وكنبقى خالده مادام البصيله ديالي مازال موجوده. هاد الكريم الكيماوي كيحيدني اكثر من الموس، ولكن حتى هو ما كيقدرش يقضي على الجذر ديالي الصغير اللي مخبي هنا. الواكس كيحيدني بقوة مع الجذر ديالي، وهذا الشيء كيدير لي صدمة نفسية كبيره. غادي ناخذ وقت طويل باش نرجع نطلع. الجلد ديالك يقدر يتهيج شويه، ولكن حتى انا كنعاود نصلح راسي وغادي نرجع من بعد 3 ديال الاسابيع. عقلي عليها، غادي نرجع قريب. الليزر كيستهدف الميلانين ديالي وكيحرق البصيله ديالي. هاد التقنية صعيبة بزاف عليا بصراحه. كنرجع ضعيف ورقيق بزاف من بعد هاد الصدمة الحرارية الكبيرة، وغادي نرقد سنين. دابا وليت ضعيف ومهلوك. الابره مع التيار الكهربائي كيدمروا اخيرا المنطقة اللي كنكبر فيها، وهنا كتكون النهاية ديالي. قضيتي عليا. المهمة تسالات، البصيلة ديالي ماتت. تهلاي في هاد النعومة الرائعة والدائمة ديال جلدك. أنا سالات حكايتي هنا.